بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من يوم. في درسنا النهارده ان شاء الله هشرح معاكم ايس مان او رجل الثلج المتعلق باعياد الكريسماس اللي دايما نشوف العروسه او الدميه بتاعته في اعياد الكريسماس. هستخدم معاكم النهارده خيط النول الفرنساوي، هستخدم اللون الابيض للجسم. هو الجسم بيكون عباره عن كورتين والايدين، وهستخدم اللون الاسود للطاقيه بتاعته، وهستخدم اللون الاحمر والاصفر طبعا لتزيين بعض الاجزاء في العروسه بتاعتنا. اول حاجه نبدا نعملها مع بعض النهارده طبعا، وهنستخدم ابره رقم 2 مللي وابره التنظيف والفايبر للحشو والمقص بتاعنا والولاعه لتقفيل الخيوط. ايس مان هو عباره عن كورتين. هنبدا نعمل الكور بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدا نعمل دايره سحريه، نلف الخيط على ايدينا بالشكل دوت، ونعمل حرف الاكس على صباعنا، ونلف ايدينا الناحية التانية. هدخل من تحت اللفة الاولى واسحب اللفة التانية بالشكل ده، اخرج الخيط من صباعي، واحرص ان يكونوا طرفين الخيط داخل الدايرة السحرية بتاعتي، الخيط اللي مش متصل بالبكرة والخيط المتصل بالبكرة. هرفع الخيط اللي هو متصل بالشلة بتاعتي، وهعمل سلسلة علشان اقفل على الدايرة السحرية بتاعتي، والسلسلة دي هي بردك ارتفاع غرزة الحشو. هنشتغل داخل الدايرة السحرية 6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6. هشد الخيط القصير دوت عشان اقفل مركز الدايرة او سنتر الدايرة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هنقفل بمنزلقة في اول غرزة انا اشتغلتها، وهاخد كمان معايا حرف في على الابرة، وهاخد كمان معايا الخيط الرفيع الصغير المتبقي اللي بدأنا بيه الشغل بالشكل ده. الراوند اللي جاي انا عايزه ازود الدايره بتاعتي. هرتفع سلسله ارتفاع غرزه الحشو، وهبدا اشتغل فوق كل الغرز الحشو اللي قصادي، هشتغل فوقيها مرتين، يعني هنعمل تزايد على كل الغرز الموجوده قدامنا. معانا 6 غرز حشو، المفروض ان هما يكونوا 12 غرزه حشو. دي اول غرزه هنشتغل فوقيها مرتين، ادي 1 2، واللي بعدها 2، يبقى كده 3 4، واللي بعدها 2 كده 5، وفي نفس الفراغ واحدة كمان يبقى 6، ودي رابع غرزة كده 7 8، واللي بعدها 9 10، واللي جاية اخر غرزة هنشتغل فوقيها 2. والشكل ده كمان الخيط بتاعنا اختفى خلاص، كده 11 12. هنقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلناها، وهنبدأ نعمل تزايد تاني لحد ما نوصل لحجم القرص اللي احنا محتاجينه للجسم الخاص بايس مان. هنزود تاني. السطر اللي جاي هيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 2، يعني هشغل اول غرزة بدون تزايد، ودايما في رقم 2 هشغل التزايد، يعني بشتغل فوق الغرزة رقم 2 مرتين، واحدة بدون تزايد والتانية فيها تزايد، واحدة بدون تزايد والتانية فيها تزايد، وهكذا طبعا لغاية ما اخلص الراوند بتاعي. والسطر اللي بعده بشتغل التزايد بتاعي في الغرزة رقم 3، والسطر اللي بعده بشتغل التزايد في الغرزة رقم 4، وبفضل اشتغل التزايد لغاية ما اوصل بحجم الكرة او حجم القرص اللي انا محتاجاه للكرة بتاعتي. احنا اتفقنا السطر دوت هيكون التزايد في الغرزة رقم 2، يعني هشغل اول واحدة بدون تزايد، وفي رقم 2 هشغل فوقيها مرتين، ادي 1 2، يبقى واحدة اللي جاية دي بدون تزايد هشغل فوقيها مرة، واللي بعدها هشغل فوقيها مرتين، ادي 1 2.
وبكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة دي، هكمل وهرجع له. كده خلاص خلص الراوند بتاعي، وبقى معايا دلوقتي 18 غرزة حشو. هقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها، وزي ما اتفقنا السطر اللي جاي هنشتغل التزايد بتاعنا في الغرزة رقم 3، يعني بشغل اول واحدة بدون تزايد، وتاني واحدة كمان بدون تزايد. رقم 3 هنشتغل فيها مرتين، يعني هنشغل 2 غرزة حشو في نفس الفراغ. والسطر كله بتاعي بمشي بنفس الطريقة دي، ان انا بشتغل غرزتين بدون تزايد، والغرزة الثالثة هي اللي بشغل فيها تزايد. يعني واحدة اهي بدون تزايد فوقيها مرة واحدة، ورقم 2 كمان هشتغل فوقيها مرة واحدة، في رقم 3 هي اللي بشتغل فوقيها مرتين. 1 2، وبكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة. بكده خلاص خلص الراوند بتاعي اللي كان فيه التزايد في الغرزة رقم 3. هقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعتها، طبعا بدخل في حرف الفي من اول غرزة، وبشغل الغرزة المنزلقة بتاعتي او الغرزة النائمة. هرتفع سلسلة، والتزايد بتاعي في الراوند ده او في السطر دوت هيكون في الغرزة رقم 4، يعني بشغل اول واحدة بدون تزايد، واحد، وتاني واحدة بدون تزايد 2 اهو، وتالت واحدة بدون تزايد دي رقم 3 اشتغلناش فيها تزايد. رقم 4 هي اللي هنشتغل فوقيها دايما في السطر دوت مرتين، ادي 1 وفي نفس الفراغ تاني ندخل ونشتغل كمان غرزة. نكرر مرة تانية، اول واحدة مفيش تزايد، تاني واحدة مفيش تزايد، رقم 3 مفيش تزايد، في رقم 4 هي اللي هنشتغل فوقيها مرتين، 1 2. وبكرر العملية دي لغاية ما بوصل لأول السطر بتاعي أو نهاية السطر وببدأ السطر الجديد. هكمل وهرجع لكم. كده خلاص خلصت السطر بتاعي اللي كان التزايد بتاعي فيه في الغرزة رقم 4. نقفل بمنزلقة، وهفضل طبعا اشتغل تزايد لغاية ما بوصل للسطر السابق اللي هو التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 6 أو في رقم 7 حسب حجم الكورة اللي احنا محتاجينه. هرتفع سلسلة وهكمل التزايد في السطر اللي جاي هيكون في الغرزة رقم 5، يعني بشتغل 4 بدون تزايد، وفي رقم 5 بشتغل التزايد. والسطر اللي بعده هيكون انا بشتغل التزايد بتاعي في الغرزة رقم 6، والسطر اللي بعده بيكون التزايد في الغرزة رقم 7، وهكذا. كل ما هحب اكبر حجم الكورة بتاعتي او حجم الدايرة بتاعتي بزود في عدد تزايد في الاسطر بتاعتي. ولو حابة ان انا اوقف لغاية كده وتكون الكورة بتاعتي ده حجمها، بوقف التزايد وببدأ اشتغل بدون تزايد عدد من الاسطر، وبعد كده ببدأ اعمل تناقص. فانا هكمل التزايد بتاعي لغاية ما اوصل للسطر اللي التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 7. هكمل وهرجع لكم. بالشكل ده خلاص خلصت التزايد بتاعي في السطر اللي كانت التزايد بتاعي في الغرزة رقم 7، وبقى معايا في الراوند دوت 48 غرزة حشو. هنقفل في اول غرزة ارتفعناها بغرزة منزلقة، وهبدأ اشتغل ده طبعا جسم الايس مان بتاعنا او رجل الثلج بتاعنا. هنبدأ نشتغل مجموعة من الاسطر بدون تزايد، يعني بشتغل فوق كل غرزة حشو بالشكل ده بغرزة زيها، ما بعملش تزايد، كل غرزة فوقيها غرزة واحدة بس بالشكل ده لغاية ما بوصل لنهاية السطر بتاعي. في نهاية السطر بقفل بمنزلقة في اول غرزة بتقابلني في حرف الفي بتاعها بالشكل دوت، وبرتفع سلسلة، وبفضل ارتفع عدد الاسطر طبعا اللي احنا محتاجينه لحجم الكورة. هنرتفع 5 أو 6 او حسب طبعا الحجم اللي هنشتغله. هرتفع عدد الاسطر بدون تزايد زي ما اتفقنا. هقول لكم العدد بعد ما هرجع تاني. هنرتفع كذا سطر او اكتر من سطر وبعد كده هرجع لكم. بس المعلومة المهمة دلوقتي ان احنا بنرتفع بدون تزايد. وقفنا التزايد خلاص لغاية السطر اللي كان فيه تزايد في الغرزة رقم 7. رجعت لكم تاني وكده خلاص انا خلصت ارتفاع لغاية ما وصلت للسطر او الراوند رقم 7 بدون تزايد. انا خلاص فنشت السطر بتاعي وهقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها. حابين طبعا تزودوا طول الجسم هتزودوا في عدد السطور، حابين تقللوا برضك ده يرجع لكم. احنا بنقدر نتحكم خلاص في عدد او السطور بحيث ان احنا نتحكم في طول او قصر الجسم بتاع العروسة بتاعتنا. هرتفع سلسلة. في المرحلة الجاية هبدأ اعمل تناقص. اخر سطر كنا بنعمل فيه تزايد كان في الغرزة رقم 7، يعني التناقص برضك بتاعي هيكون في الغرزة رقم 7 و8 مع بعض، لان احنا بنختصر غرزتين مع بعض.
اول واحدة بدون تناقص، ادي 1 2 بدون تناقص، 3 بدون تناقص، 4 بدون تناقص، 5 بدون تناقص، 6 بدون تناقص، يعني بشتغل 6 غرز من غير ما اعمل فيهم تناقص، كل واحدة فوقيها واحدة. وفي رقم 7 باخد الضلع الامامي لاول واحدة، ورقم 8 باخد الضلع الامامي ليها بالشكل دوت. معايا الحلقة الاساسية اللي على الابرة، ومعايا كمان الحلقتين اللي احنا خدناهم بتوع الغرزتين. هلف الخيط واخرج من الحلقتين، ادي 1 2، اتبقى معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم بالشكل ده. تاني هكرر، هنشتغل 6 غرز بدون تناقص، ادي 1 2 3 4 5 6 و7 و8. هنعمل فيهم تناقص في الضلع الامامي الاول غرزة، والضلع الامامي التاني غرزة، ونلف الخيط ونخرج من حلقتين، ونلف الخيط ونخرج من حلقتين. هكمل تناقص بنفس الطريقة دي لغاية ما اخلص السطر بتاعي، والسطر اللي جاي هيكون التناقص بتاعي عفوا في الغرزة رقم 6 و7، والسطر اللي بعده هيكون التناقص في الغرزة رقم 5 و6، واللي بعده هيكون في رقم 4 و5، واللي بعده هيكون في رقم 3 ورقم 4 مع بعض، واللي بعده هيكون في رقم 2 و3، وهكذا طبعا لغاية ما بقفل الراوند بتاعي على 6 غرز حشو. هكمل لغاية ما هوصل للسطر الأخير اللي هو بيكون معايا فيه 12 غرزة حشو، وبعد كده نكمل مع بعض السطر اللي هو الاختصار الأخير علشان نوصل ل6 غرز حشو. هكمل الاختصارات بتاعتي زي ما قلت لكم وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وانا السطر اللي فات خلاص فضلت اعمل تناقص زي ما اتفقنا. السطر اللي كان بعد اللي انا سبتكم فيه كان التناقص بتاعي في الغرزة رقم 6 و7، والسطر اللي بعده كان التناقص في الغرزة رقم 5 و6، والسطر اللي بعده كان التناقص في الغرزة رقم 4 و5، وبعد كده 3 و4، وبعد كده 2 و3. السطر اللي احنا هنشتغله دلوقتي طبعا انا قفلته بمنزلقة، هرتفع سلسلة. التناقص بتاعي هيكون في الغرزة رقم 2، يعني هشغل اول واحدة بدون تناقص، غرزة بدون تناقص، والغرزتين اللي بعدها بيكون هما اللي فيهم التناقص، يعني 1 بدون تناقص، والاتنين اللي بعدهم بيكون فيهم التناقص بالشكل ده. كده معايا غرزتين، اللي بعدها بدون تناقص كده 3، والاتنين اللي بعدها تناقص يبقى 4 5 6 7 8 9 10 11 12، ودول اخر غرزتين معايا في السطر دوت بالشكل دوت. وهقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها، وطبعا انا هشد بالفايبر لما كنت في السطر اللي كان فيه تناقص عندي في الغرزة رقم 3 علشان اقدر احشيه بشكل مريح. لو حسيت ان هي محتاجة طبعا قبل ما اقفل السطر اللي جاي دوت هحط الحشو اللي ناقصني بالشكل ده. السطر اللي جاي هنعمل تناقص في كل الغرز بحيث ان احنا نوصل تاني يكون معانا زي ما بدأنا ب6 غرز حشو، هنقفل على 6 غرز حشو. ارتفعت السلسلة وهاخد كل 2 معايا في غرزة، يعني هعمل تناقص في كل 2. ادي 1، اول 2 خدتهم في واحدة، وتاني 2 اهم، 1 2 كده بقى معايا 2، والاتنين اللي بعدهم 3 كده، والاتنين اللي بعدهم 4، والاتنين اللي بعدهم 5، واخر 2 معايا في السطر ده. يبقى كده بقى معايا 6 غرز حشو. نقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعنا. في المرحلة دي ممكن نقفل الدايرة بتاعتي واقص الخيط، وممكن نستكمل ونبدأ نعمل الراس بتاعة العروسة بتاعتنا. انا طبعا مش حابة ان انا افصل، وهكمل معاكم بنفس الطريقة. هرتفع سلسلة
بعد ما عملنا طبعا تناقص وصلنا ل6 غرز حشو، هنبدأ نعمل تاني تزايد عشان نوسع الدايرة بتاعتنا ونبدأ نعمل الراس. يعني معايا 6 غرز حشو هشتغل فوق فيهم كلهم تزايد، يعني هيكون معايا 12 غرزة حشو. اول واحدة اهي اشتغلنا فوقيها مرتين، ادي 1 2، وتاني واحدة 3 4، واللي بعدها 5 6، واللي بعدها 7 8. بشغل فوق كل غرزة مرتين، واللي بعدها 9 10، واخر غرزة معانا اهي هنشتغل فوقيها مرتين، يبقى معانا 11 12. ونقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعناها. مش حابين تقفلوا بمنزلقة ممكن تشتغلوا بشكل مستمر، بس هتستخدموا الماركر عشان ما تتلخبطوش. دلوقتي لسه ما وصلتش لحجم الراس اللي احنا عايزينه، هنبدأ نعمل تزايد تاني بنفس طريقة التزايد في الدايرة. يعني انا هشتغل السطر الجاي ده اول غرزة بدون تزايد، والغرزة التانية هي اللي هشتغل فيها التزايد. ادي 1 2، نفس الفراغ تاني، يبقى 3، بحيث ان السطر اللي معايا دوت هيكون 18 غرزة حشو. كده 4، واللي بعدها 2 5 6، واللي بعدها مرة يبقى 7، واللي بعدها 2 8 9، واللي بعدها مرة يبقى 10، واللي بعدها مرتين يعني تزايد 11 12 في نفس الفراغ. رقم 13 لوحدها، واللي بعدها 14 15 في نفس الفراغ، اللي بعدها بدون تزايد يبقى 16، واللي بعدها هنشتغل فيها تزايد ودي اخر غرزة يبقى 17 18. نقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعناها. لو حابين حجم الراس كده طبعا، بس انا شايفة ان لسه الدايرة بتاعتي ما وصلتش لحجم الراس اللي احنا محتاجينه. هعمل كمان تزايد سطرين، يعني السطر اللي جاي هرتفع سلسلة، وزي ما اتفقنا بنفس الطريقة اللي تزايدنا بيها في اول الشغل او اول الكورة بتاعة الجسم. السطر اللي جاي هيكون التزايد في الغرزة رقم 3، والسطر اللي بعده التزايد هيكون في الغرزة رقم 4. هوصل للسطر اللي التزايد بتاعي فيه هيكون في الغرزة رقم 4، بحيث يكون معايا 30 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبكده خلاص انا وصلت بحجم القرص او حجم الراس اللي احنا عايزينها للايس مان بتاعنا او رجل الثلج بتاعنا بالشكل دوت. في السطر ده انا خلاص معايا 30 غرزة حشو. هرتفع السطور اللي جاية خلاص بدون تزايد، يعني هوقف التزايد بتاعي خلاص في المرحلة دي، وهبدأ اشتغل بدون تزايد لمسافة 5 سطور. يعني هشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو بالشكل دوت بدون تزايد خلاص لمسافة 3 سطور. انا طبعا لما بخلص السطر بتاعي بشغله بالطريقة دي، ولما بخلص السطر بتاعي باجي عند اول غرزة اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة، وبعد كده برتفع سلسلة، وبرتفع بعد كده بشتغل فوق كل غرزة بغرزة زيها، وهكذا لغاية ما بخلص ال5 سطور بتوعي. بخلص ال5 سطور بتوعي بعد كده هنرجع مع بعض تاني نعمل تناقص. هكمل ال5 سطور بدون تزايد وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وبكده خلاص خلصت ال5 سطور بتوعي بدون تزايد زي ما احنا شايفين. وبكده حجم الراس بتاعتنا بدأت تبان وبدأت تبقى حلوة جدا. انا شايفة ان حتى كمان الارتفاع كده كويس جدا. حابين تقللوا شوية من الاسطر مفيش مشكلة، لكن ما اعتقدش ان احنا ممكن نزود تاني. في المرحلة اللي جاية هنرتفع سلسلة وهنبدأ نعمل تناقص. اخر سطر كنا بنعمل فيه تزايد كان في الغرزة رقم 4، يعني هنا التناقص بردك هيبدأ في الغرزة رقم 4 و5 مع بعض. يعني بشغل اول واحدة بدون بالتناقص، وتاني واحدة بدون تناقص، وكمان رقم 3 بدون تناقص، وهناخد 4 و5 مع بعض. تاني 1 2 3 بدون تناقص، و4 و5 نشغلهم مع بعض، وهكذا لغاية ما اخلص الراوند بتاعي. 1 2 3 و4 و5 نختصرهم مع بعض. 1 2 3 و4 و5 مع بعض لغاية ما بخلص الراوند بتاعي بنفس الطريقة دي.
دي اخر غرزتين معايا اهم بالشكل ده. في السطر دوت انا كده بقى معايا 24 غرزة حشو. هنعمل طبعا تناقص تاني علشان نوصل ل 18 غرزة حشو. هنشغل 1 2 و3 و4 مع بعض. 1 2 التناقص بتاعي يكون في 3 وفي 4. تاني 1 2 التناقص بتاعي يكون في رقم 3 و4 مع بعض. 1 2 بدون تناقص و3 و4 نشغلهم مع بعض، وهكذا لحد ما اخلص الراوند بتاعي بنفس الطريقة دي. حبيت نكمل مع بعض وما حبيتش اختصر علشان كنا في البداية انا اختصرت طبعا ووريتكم سطر واحد بس اللي هو كان فيه التناقص. اتنين وتلاتة واربعة مع بعض، وبعد كده بقفل بمنزلقة. السطر ده هبدأ احشي عشان خاطر ما ضيقش على نفسي الدايرة خالص. بحاول طبعا اهيش الفايبر بتاعي او قطن او اي شيء متوفر عندكم يا جماعة. على فكرة من هواة التوفير، يعني اي حاجة متوفرة عندنا ممكن نعمل بيها لعبة لينا لولادنا. مش بحب دايما ان احنا نعقد الامور ونقول لا انا ما عنديش كذا يبقى مش هنعمل، او الدنيا غالية جدا فمش هقدر اعمل لعبة ليا او لولادي. لا يا جماعة، ممكن نستغل اي امكانيات حوالينا واقل الخيوط، والخيوط كمان المتوفرة عندنا اللي هي البقايا، ونعمل ألعاب لينا ولولادنا، وأشكال كمان للزينة في البيت، ديكورات في المطبخ، في أي مكان في البيت. ونقدر نستغل كل حاجة حوالينا. يعني أنا عامة كمان أعوذ بالله من كلمة أنا، الأقمشة أو التيشيرتات القديمة بنقطعها وبنعمل منها خيوط وبنعمل منها مشغولات للمطبخ أو للمشايات لمداخل الشقة. استغلوا كل حاجة حواليكم وما تحسوش إن في حاجة مش موجودة يبقى ده مشكلة. ارتفعت سلسلة، وبعد كده هنبدأ نشتغل التناقص بتاعي في السطر دوت. احنا كنا بنشتغل تناقص السطر اللي فات في الغرزة رقم 3. السطر ده التناقص هيكون في الغرزة رقم 2، يعني بشغل واحدة بدون تناقص والغرزتين اللي بعدها بيكون فيهم تناقص. تاني نكرر، 1 بدون تناقص والاتنين اللي بعدهم بيكون فيهم تناقص، بحيث ان انا اوصل بالعدد الغرز اللي معايا سوري 12 غرزة حشو. يعني واحدة لوحدها واتنين مع بعض لغاية ما بخلص السطر كله بتاعي بالشكل دوت. اهم اخر اتنين موجودين عندي في الراوند ده، وهقفل بمنزلقة حرف الفي في اول غرزة اشتغلنا. انا ممكن اعمل تناقص في السطر اللي جاي كله مع بعض، بس انا حابة ان انا اضمها على بعضها. ممكن نخيطها لغاية كده ونخيطها، وممكن نكملها، لا ممكن نكملها عادي عشان ما لخبطكوش، لان انا في بعض الاحيان بوصل للسطر اللي انا فيه دوت وبإبرة التنظيف بقفل الدايرة بتاعتي. السطر دوت ارتفعت السلسلة وهعمل تناقص فيه كل غرز، يعني هاخد كل اتنين مع بعض. خدنا اول اتنين ودول تاني اتنين اهم، دي كده الغرزة رقم 2 معايا، بحيث ان يفضل معايا 6 غرز حشو في اخر سطر اللي هو معانا دوت. كده 3 والاتنين اللي بعدهم يبقى 4 والاتنين اللي بعدهم كده 5
واخر 2 موجودين معانا، وصلنا تاني ل6 غرز حشو اللي احنا بدأنا بيها اللعبة بتاعتنا من البداية. وهنقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعنا بيها. بعد كده خلاص هسيب مسافة من الخيط وهقص الخيط بتاعي، وهخرج بالشكل دوت، وهسحب الخيط بتاعي زيادة من جوه او من داخل رجل الثلج بتاعنا او الايس مان بتاعنا بالشكل دوت. خلاص احنا كونا الجسم. انا مش هعمله رجلين لان هو ما بيكونش عادة فيه رجلين. لو حابين تعملوا طبعا رجل بدا يخصكم براحتكم، هنعملها زي ما هنعمل الايد بالظبط. في المرحلة اللي جاية انا حابة نعمل الايس كاب بتاعته او الطاقية بتاعته. هنستخدم اللون الاسود، هبدأ اعمل على ايدي دايرة سحرية. بسم الله الرحمن الرحيم. زي طبعا كل دايرة سحرية بنعملها، واحنا اشتغلنا مع بعض اشغال كتير وعارفين بنعملها مع بعض ازاي. وهقفل بسلسلة، وبعد كده هشتغل 6 غرز حشو داخل الدايرة السحرية بتاعتي. وزي ما انتم شايفين انا كل الخيوط اغلبية الخيوط بتاعتي بتكون مربطة في بعضها بعد كل شغل طبعا بشتغله، فما برميش حاجة، بوفر وبستخدم كل الخيوط. كده دي تاني غرزة معايا. وطبعا الشغل زي ما انتم شايفين الربطة اللي انا بكون ربطها بكون في ظهر الشغل بتاعي، ما بيكونش فيه حاجة باينة. فنستغل كل حاجة حوالينا يا جماعة. 3 4 5 6. هنضيق سنتر الدايرة ونقفل الدايرة بتاعتنا بالشكل دوت. وهروح لأول غرزة أنا اشتغلتها في حرف الفي بتاعها، طبعا هو اللون الأسود صعب شوية معلش، وبقفل بغرزة منزلقة. هنبدأ نعمل تزايد تاني على كل الغرز زي ما اتعودنا. ارتفعت السلسلة وبعد كده هنشتغل على كل غرزة مرتين. ادي 1 2 واللي بعدها، ومعانا طرف الخيط طبعا. 3 4 5 6 واللي بعدها 7 8. كده بقى لنا غرزتين، دي واحدة، ادي 9 10، ودي اخر غرزة موجودة عندي اهي. 11 12 بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. هقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعتها، وهبدأ اعمل تزايد تاني. التزايد هيكون في الغرزة رقم 2، والسطر اللي بعده هيكون في الغرزة رقم 3، واللي بعده هيكون في الغرزة رقم 4 لغاية ما نوصل لمقاس الايس كاب بتاع الايس كاب بتاع الايس مان بتاعنا. هكمل لغاية ما اوصل طبعا للمقاس اللي انا محتاجاه، ولما اوصل للمقاس هرجع لكم. رجعت لكم تاني وانا في المرحلة دي. اخر تزايد عندي كان في الغرزة رقم 3. انا مش هكمل السطر اللي جاي، انا هكتفي بالحجم دوت لان شايفة كده الطاقية بتاعته او البورنيطة بتاعته يدوب تكون معقولة. هنقفل بمنزلقة في اول غرزة طبعا احنا ارتفعناها. في المرحلة دي انا عايزة اقول لكم احنا طبعا عندنا بنرتفع سلسلة. عندنا طبعا الغرز اللي بنشتغل فيها في حرف الفي زي ما احنا شايفين اهو كده. انا بس عايزة اوضح اكتر اهو. حرف الفي اهو بيكون عندي الضلع الامامي والضلع الخلفي. المفروض ان احنا دايما بنشتغل في حرف الفي. انا مش هشتغل في حرف الفي، وهسيب كمان الضلع الامامي اللي هو بيكون قدامي على طول دوت مش هشتغل فيه، ده مش هشتغل فيه. هشتغل في الضلع الخلفي اللي بيكون بعيد عن وشي. يعني انا ارتفعت السلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وهبدأ اشتغل في الضلع الخلفي اللي بعيد عني اهو، والضلع الامامي طبعا بيكون بارز قدامي. تاني هنسيب الضلع الامامي اللي في وشي على طول ده،
وهروح للضلع الخلفي اللي هو ده واشتغل فيه غرزة الحشو بتاعتي. تاني نكمل الضلع الخلفي للغرزة بالشكل دوت في كل الغرز. طبعا السطر دوت هنشتغل في الضلع الخلفي، هنسيب حرف الفي مش هدخل فيه اهو ده زي ما احنا شايفين، وهسيب الضلع الامامي اللي هو الاولاني دوت وهدخل في الضلع الخلفي اللي بيكون بعيد عن وشي، ونكمل الراوند بتاعنا بالشكل دوت في الضلع الخلفي للغرزة. يا جماعة بصوا انا بس عشان هو اللون اللي تحت لون اسود، اسفة طبعا الخلفية اهو يمكن كده بان اكتر. الحرف الفي بتاعي في الغرزة اهو، ده الضلع الامامي اللي بيكون قدام وشي على طول، وده الضلع الخلفي. ما بخشش في حرف الفي وما بخشش في الضلع الامامي دوت، بدخل في الضلع الخلفي اللي وراه على طول اللي بيكون بعيد عن وشي، وبكمل بالشكل دوت. هكمل طبعا السطر بتاعي بنفس الطريقة وهرجع لكم. والمقصود طبعا من السطر اللي انا اشتغلته بالشكل ده زي ما انتم شايفين ان انا عايزاها تكون باينه بشكل الطاقيه او البورنيطه عامه، مش طاقيه عامه عاديه، لا احنا عايزينها بشكل بورنيطه، بشكل جاي بطريقه مختلفه شويه عن الطاقيه. هكمل السطر بنفس الطريقه دي زي ما احنا شايفين اهو. السطر بدأ يرتفع معايا وتديني المنطقه دي بارزه اللي هو الضلع الامامي الفرونت لوب باين لي انا هنا بارز عندي، وطبعا الباك لوب هو اللي انا اشتغلت فيه. هكمل بالطريقه دي وهرجع لكم. رجعت لكم خلاص تاني وبالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. خلاص البورنيطه بتاعته بدأت تبان معايا زي ما احنا شايفين اهي، بدأت تضم معايا، وده الضلع الامامي اللي بارز قدامنا بالشكل دوت، وده الضلع الخلفي اشتغلنا فيه خلاص. بالطريقه دي انا هشتغل كمان اكتر من سطر، بس مش هشتغل في الضلع الخلفي خلاص، انا كنت قاصده بس الضلع الخلفي في اول سطر بعمله بعد التزايد. السطر اللي ما بيكونش عندي فيه تزايد، اول سطر ما يكونش فيه تزايد بعمل فيه الشغل بالطريقه دي. بعد كده هشتغل عادي في حرف الفي بشكل طبيعي، لان طبعا المقصود من السطر دوت هو ان هو يكون السطر بتاعي يبدأ ننزل بالشكل دوت، وفي نفس الوقت يديني البروز في اول السطر. هبدأ اشتغل 3 سطور كمان او 4 سطور كمان بدون تزايد، يعني كل غرزة حشو فوقيها غرزة حشو زيها في حرف الفي عادي بشكل طبيعي. هنبدأ خلاص نرتفع بشكل طبيعي بحرف الفي بتاعنا زي 2 او 3 كمان لغاية ما نوصل لطول القبعة او طول البورنيطة بتاعة الايس مان بتاعنا. هكمل بالطريقة دي كمان سطر او سطرين بنفس الطريقة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل دوت اشتغلت ارتفاع بدون تزايد، ادي 1 2 3 4 5 سطور زي ما احنا شايفين، وده الشكل اللي انا كنت قصداه. عشان كده قلت لكم نشتغل في الضلع الخلفي بحيث ان هي تديني الشكل، انا مش عايزه اقول مربع لان هي مش مربعه، هي مدوره بس جايه بردك بطريقه كده بالشكل دوت زي البورنيطه او القبعه. في المرحله اللي جايه هنرتفع سلسله وهبدا اعمل تزايد تاني لان انا عايزه ابدا اعمل بقيه البورنيطه. هشتغل احنا التزايد بتاعنا كان اخر مره في الغرزه رقم 3، يبقى التزايد في الغرزه في السطر دوت هيكون في الغرزه رقم 4، يعني بشتغل 3 غرز بدون تزايد، وفي الغرزه رقم 4 بعمل تزايد كده 1 2 3، والغرزة رقم 4 بشتغل فيها مرتين. والسطر اللي جاي هيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 5. ولو حبينا طبعا نزود المكان اللي هو يعتبر الكورنيش بتاع البورنيطة بتاعتنا، هنزود طبعا التزايد هيكون في الغرزة رقم 5. المهم ان انا هفضل اعمل تزايد لغاية ما اوصل تاني ان انا اوصل ان انا اعمل قرص او دايرة حوالين القبعة بتاعتي. هكمل ولما اوصل للارتفاع اللي انا محتاجاه هرجع لكم. رجعت لكم تاني وخلاص انا خلصت التزايد بتاعتي. الاسطر التزايد بتاعتي السطر اللي كنت معاكم فيه كان التزايد في الغرزه رقم 4، واللي بعده كان التزايد في الغرزه رقم 5، واللي انا فيه دوت كان التزايد بتاعي في الغرزه رقم 6، وده الشكل اللي انا المطلوب ان احنا نوصل. عملنا طبعا تزايد لغايه السطر رقم 3، وبعد كده اشتغلنا السطر اللي بعده بدون تزايد اللي اشتغلناه في الضلع الخلفي من الغرزه اللي هو في حرف الفي، الضلع الخلفي من حرف الفي مش في حرف الفي نفسه. وبعد كده اشتغلت كمان 4 سطور يعني 5 سطور الارتفاع، وبعد كده بدأت اعمل تزايد تاني في الغرزة رقم 4، والسطر اللي بعده 5، والسطر اللي بعده رقم 6.
وقفلت بمنزلقة طبعا زي ما احنا شايفين. انا كده خلاص استكفيت. انا بس هسيب مسافة من الخيط اثبت بيها الايس كاب بتاعتي بالشكل ده، واشد الخيط من السلسلة الموجودة على الابر زي ما احنا شايفين. ده شكل القبعة بتاعة الايس مان او الايس كاب طبعا بتاع الايس مان بتاعنا. وبإبرة التنظيف طبعا انا هدخلها وادخل بيها لغاية المنطقة دي، وهبدأ اثبت من المنطقة اللي جوه دي هنا بالإبرة وبالخيط. احنا طبعا انا مش هثبت دلوقتي، في المرحلة دي هنبدأ نعمل مع بعض الايدين بتاعتنا بتاعت الايس مان. نبدأها بدايرة سحرية زي ما بنعمل كل شغلنا بالشكل ده. دايرة سحرية هتكون مكونة من 6 غرز حشو. وزي ما قلت لكم قبل كده طبعا نوع الخيوط اللي انتوا حابين تستخدموها ده ترجع لكم. انا مجرد بس ان انا بطبق بخيط النول الفرنساوي يا جماعة مش اكتر. برتفع سلسلة اقفل الدايرة السحرية بتاعتي وهي ارتفاع غرزة الحشو، وهنشتغل 6 غرز حشو داخل الدايرة السحرية بتاعتي. 1 2 3 4 5 6. نشد الفتلة القصيرة نقفل سنتر او مركز الدايرة بتاعتي بغرزة منزلقة، وبعد كده هقفل بغرزة منزلقة زي ما انتم شايفين. في اول غرزة انا ارتفعتها، عايزة ازود كمان السطر اللي جاي دوت عدد الغرز. هنعمل تزايد في كل الغرز. ارتفعت سلسلة وهنشتغل تزايد في كل الغرز. ادي 1، اول غرزة نشتغل فيها مرتين يبقى 2، واللي بعدها مرتين كده 3 في نفس الغرزة 4، واللي بعدها 5 تاني 6 في نفس الغرزة، واللي بعدها 7 و8. ادي 1 2، واللي بعدها 9 و10، واللي بعدها ودي اخر غرزة نشغل فيها 11 12. خلاص انا مش هعمل تزايد تاني، هكتفي بالعدد دوت من الغرز، وهقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها، وبنفس العدد دوت هرتفع كمان سطرين بدون تزايد. يعني هشغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو. ادي 1 فوق كل غرزة بالشكل دوت. هكمل السطرين بدون تزايد وهرجع رجعت لكم تاني. وبكده خلاص انا خلصت السطرين بدون تزايد ب 12 غرزة حشو، بس سبت اخر غرزة اللي هي رقم 12 في السطر التاني ما كملتهاش عشان انا هبدأ اضيف لون جديد. فبالتالي بندخل الغرزة بتاعتنا ونشتغل غرزة حشو عادية خالص، بس ما بسحبش الخيط الاسود، ما بسحبش واخرج من الحلقتين بالخيط الاسود، لا هضيف اللون الجديد ايا كان طبعا اللون اللي انتوا تفضلوه اشتغلوا بيه. هلف الخيط على ايدي بالشكل دوت، وهبدأ اسحب الحلقة دي اللي احنا عملناها على الهواء اخرج بيها من الحلقتين الموجودين عندي على الابر. خلاص انا مش محتاجة الاسود دلوقتي خلاص. تاني هقصه، وطرفين الخيط اللي احنا شغالين بيهم الاسود والبينك الجديد او اللون اللي هو البطيخي او الاحمر او اي لون طبعا بتضيفوه، بنربط طرفين الخيط في بعض كويس جدا. مش هرتفع طبعا اي ارتفاع لان احنا في نهاية السطر مش في سطر جديد بالشكل دوت. وهقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة احنا كنا ارتفعناها في السطر اللي فات بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. هرتفع بقى سلسلة وهبدأ اكمل السطر دوت بدون تزايد. برضك احنا خلاص شغالين بدون تزايد. هشتغل على 12 غرزة حشو 12 غرزة حشو باللون الجديد.
بدخل في حرف الفي وباخد كمان طرفين الخيط معايا في ظهر الشغل بالشكل ده. بكمل طبعا لغاية ما بخلص السطر بتاعي كله باللون الجديد. انا بس حابة اضيف لون مختلف يدي نوع من البهجة ويديني برضك يكسر اللون الاسود شوية بالشكل دوت. دي اخر غرزة، مفروض خلاص هنضيف اللون الابيض بقية الايد بتاعة الايس مان زي ما عملنا في السطر اللي فات. هنلف حلقة على الهوا بالشكل دوت على ايدينا، ومعانا حلقتين من غرزة الحشو الموجودين قدامنا. باخد الخيط الجديد واخرج بيه من الحلقتين الموجودين عندي، وتاني نرجع نقص الخيط اللي احنا مش محتاجينه. هنربط طرفين الخيط ببعض، الابيض الجديد واللون الاحمر اللي احنا مش مستخدمينه. بربطهم بس عشان اثبت اطراف الخيوط، مش عايزة حاجة تفلت مني بعد طبعا ما اخلص شغلي وتبقى مشكلة. وبعد كده بمسك اطراف الخيوط وبقفل بمنزلقة، مش هنرتفع اي ارتفاع للسلاسل لان احنا في نهاية السطر. وبقفل بمنزلقة في اول غرزة ارتفعتها، وبرتفع سلسلة وببدأ ارتفع كمان 3 سطور او 4 سطور بدون تزايد بنفس العدد اللي معايا 12 غرزة حشو. هكمل الارتفاع لمسافة 3 او 4 سطور، او نشوف المقاس اللي احنا حابينه للايد قد ايه، ولما ارجع اقول لكم ارتفعت كام سطر بدون تزايد. رجعت لكم تاني بالشكل ده. انا ارتفعت 5 سطور باللون الابيض بدون تزايد. هقفل بمنزلقة في اول غرزة طبعا ارتفعناها من السطر، وهبدأ اعمل تناقص السطر اللي جاي. بس قبل ما اعمل تناقص هحشي الايدين بتاعتي بالفايبر. وهنعمل تناقص على كل الغرز بحيث نوصل تاني ل6 غرز حشو. انا خلصت الايد التانية. هرتفع سلسلة وهبدأ اعمل تناقص على كل الغرز اللي معايا. باخد كل غرزتين مع بعض، ادي 1 2 3 4 5 والاخر غرزتين معايا 6. وبقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها بالشكل دوت. سيب مسافة من الخيط تكفي ان انا اخيط الايدين معايا في رجل الثلج، وبشد الخيط بتاعي بالشكل دوت. قبل ما اثبت الايدين والايس كاب بتاعه هبدأ اعمل الكوفية او السكارف بتاعه. هشتغل مجموعة من السلاسل. بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل عقدة بداية ونشتغل مجموعة من السلاسل بدون عدد طبعا. انا بشتغل لغاية ما اوصل لطول السكارف او طول الكوفية او طول الشال اللي احنا هنعمله له حوالين رقبته. بشتغل وبشوف اذا كان هيكون مناسب. لسه شوية. مش بعدد معين، انا بشتغل لغاية ما اشوف المقاس المناسب. اشتغل كمان شوية بالشكل دوت. اشتغلت المسافة دي زي ما انتوا شايفين وقسناها زي ما احنا حابين. هرتفع 3 سلسلة ارتفاع غرزة العمود بلفة 1 2 3، وهسيب ال3 سلاسل اللي اشتغلتهم، وفي رابع واحدة هبدأ اشتغل بغرزة العمود بلفة بالشكل دوت. على كل سلسلة هنشتغل عمود بلفة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وهفضل طبعا اشتغل بغرزة العمود بلفة على كل السلاسل الموجود معايا
لغاية ما اوصل لبداية السلاسل. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، زي ما انتم شايفين انا خلاص خلصت عدد السلاسل اللي معايا. في المرحلة دي انا سبت بس اخر سلسلة هشتغلها معاكم، عشان انا عايزة اضيف اللون الاخضر واحنا في غرزة العمود بلفة. لو هضيف لون جديد في نهاية الشغل بشتغل زي ما انتم شايفين، انا بلف الخيط على الابرة وبدخل على السلسلة بتاعتي او الغرزة بتاعتي، بلف الخيط وبخرج. دلوقتي معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين واتبقى معايا حلقتين هخليهم مش هخرج باللون الاحمر. انا حابة اضيف اللون الاخضر بالشكل دوت. هلف الخيط بتاعي وهسحبه الحلقة دي من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة، وهرتفع سلسلة، وبعد كده هربط طرفين الخيط ببعض علشان اثبت الخيط بتاعي. وهشتغل السطر الجاي بغرزة الحشو علشان بس ندي اطار لطيف من الشغل بتاعنا، ونبقى دخلنا اكتر من لون في شغلنا. دي طريقة اضافة لون جديد بالنسبة لغرزة العمود بلفة في نهاية الشغل. دلوقتي انا ارتفعت سلسلة، هلف الشغل بتاعي بالشكل دوت، مش هرتفع تاني لان السلسلة اللي ارتفعتها هي ارتفاع غرزة الحشو. وهبدأ اشتغل على كل الغرز الموجودين معايا في حرف الفي، يعني دي حرف الفي بتاع اول غرزة اهو، وكمان طرفين الخيط الجداد اللي احنا ربطناهم هجيبهم معايا فوق الابرة، وهبدأ اشتغل غرزة الحشو الخاصة بالسطر دوت زي ما احنا شايفين اهو. بدخل في حرف الفي وفوق منه كمان اهو حرف الفي على الابرة، وبحط على الابرة كمان طرفين الخيط اللي احنا ربطناهم، بحيث ان انا اخفيهم تحت الغرز بالشكل ده، علشان يكون شكل شغل نضيف وحلو مفيهوش اي مشاكل. بفضل اشتغل بغرزة الحشو لغاية طبعا ما اخلص السطر بتاعي. وزي ما احنا شايفين بدأنا نخفي كل الخيوط بتاعتنا تحت الشغل. خلاص الخيوط بتاعتنا اختفت واضفنا اللون الجديد بتاعنا. هكمل السطر بتاعي كله بغرزة الحشو وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص انا خلصت السطر بتاعي. هقص الخيط خلاص الاخضر بالشكل ده، وهحاول اخفيه طبعا تحت الغرز بتاعتي الخيط الزيادة. وزي ما احنا متعودين ان احنا بنخفي بقايا الخيوط بالولاعة. دلوقتي انا ثبت الايس كاب وعملت كمان العيون والزراير. العيون والزراير عبارة عن دايرة سحرية مكونة من 5 غرز حشو، وقفلتها بمنزلقة بس مش اكتر من كده. في المرحلة دي هبدأ اثبت العيون. زي ما انتوا عارفين ان خيط النول عبارة عن خيوط بلاستيك، فبالتالي احنا لو حبينا نلزق العيون بالنار هتلزق معانا بالشكل ده. ببدأ اثبت العين بجيب طرفين الخيط زي ما احنا شايفين وبسيحهم بالولاعة، وناخد بالنا طبعا لان بيبقى سخن جدا، وبلزق العين بتاعتي بالشكل ده زي ما احنا شايفين. في المرحلة دي انا كمان بس قبل كده نعمل كمان الزراير. بالشكل ده زي ما احنا شايفين. في المرحلة دي هبدأ اثبت الايدين. طبعا انا جبت ابرة التنظيف بتاعتي، وفي المكان ده هبدأ اثبت الايدين بتاعتي زي ما احنا شايفين بالشكل ده.
وطبعا لو مش حابين تستخدموا تثبيت العيون بالولاعة ممكن تخيطوها بالخيط والإبرة، مفيش مشكلة. الطريقة طبعا اللي بتستسهلوها بنعمل بيها. بدخل في الناحية التانية من الجسم للمكان الإيد التاني بنفس الإبرة اللي معايا بالشكل ده، وببدأ أثبت الإيد التانية في جسم رجل السلك. وطبعا لو حابين تعملوا له رجلين، بس هو عامة دايما بيكون كورتين، لو حابين تعملوا رجلين هتعملوها بنفس طريقة الإيد هي، بس مش هنختصر في السطر الأخير، هنكملها زي ما هي، وبعد كده هنخيطها في جسم الايس مان بتاعنا بالشكل ده. خلاص ركبنا الايدين بتاعتنا، وانا عايزة اركب كمان الكوفية او السكارف بتاعه بالشكل ده. احنا خلاص زي ما احنا شايفين اهو، هو لبسناه السكارف بتاعه. كل اللي انا هعمله بس ان انا هدخل بالابرة بتاعتي في المكان ده، اثبت بس طرفين السكارف دول في بعض. حاجة بسيطة جدا، مش هعمل اكتر من كده اهو بالشكل ده. وهقص الخيط الزيادة بتاعي. في المرحلة دي هعمل النوز بتاعت الايس مان. هو طبعا لو اكبر احنا كنا عملنا له شكل مثلث اشتغلناه، لكن هو زي ما انتم شايفين صغير جدا. فمجرد اللي انا هعمله بس هو مش اكتر من 8 هنا. بالشكل ده. وبعمل كده خلاص بظلل المكان اللي انا فيه. اكتر من كده برضك حاجة بسيطة وسهلة وبدون اي تعقيد. وهقص الخيط خلاص الزيادة، وباللون الاحمر بنعمل البق بتاع ايس مان. هي مجرد بس بردك حاجة بسيطة جدا في مكان البق باللون الأحمر. وبكمل البق بتاعي
بالشكل دوت. زي ما اتفقنا بنعمل حاجة بسيطة خالص، مش بنعمل اي تعقيد في اي حاجة. وبطلع بالخيط بتاعي من الظهر وبقص خلاص الخيط الزيادة. زي ما احنا شايفين ده الايس مان بتاعنا. كل سنة وانتوا طيبين، وطبعا الايس مان الخاص بعيد الكريسماس. كل سنة وانتوا طيبين. دي فكرتي النهاردة، اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملولي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد مني.